الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور عوازمها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. كتاب الآذان. باب بدء الأذان وقوله تعالى: وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا، ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. وقوله تعالى: إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة. وبه قال حدثنا عمران بن ميسرة قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا الإقامة. وبه قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرني نافع أن ابن عمر كان بعضهم اتخذوا ناقوسا مثل ناقوس النصارى، وقال بعضهم بل بوق مثل قرن اليهود. فقال عمر: أولا تبعثون رجلا ينادي بالصلاة؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا بلال قم فنادي بالصلاة. وباب الأذان مثنى مثنى. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد عن سماك بن عطية عن أيوب عن أبي قلابة عن أنس رضي الله عنه وعنهم قال: أمر بلال أن يشفع الأذان وأن يوتر الإقامة إلا الإقامة. وبه قال حدثنا محمد بن سلام قال حدثنا عبد الوهاب الثقفي قال حدثنا خالد الحذاء عن أبي قلابة عن أنس رضي الله عنه عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: لما كثر الناس قال ذكروا أن يعلموا وقت الصلاة بشيء يعرفونه، فذكروا أن يوروا نارا ويضربوا ناقوسا، فأمر بلال أن يشفع الأذان وأن يوتر الإقامة. باب الإقامة واحدة إلا قوله قد قامت الصلاة. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا إسماعيل بن إبراهيم قال حدثنا خالد الحذاء عن أبي قلابة عن أنس رضي الله عنه وعنهم قال: أمر بلال أن يشفع الأذان وأن يوتر الإقامة. قال إسماعيل: فذكرته لأيوب فقال: إلا الإقامة. باب فضل التأذين. وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله تعالى عليه وسلم قال: إذا نودي للصلاة أدبر الشيطان له دراط حتى لا يسمع التأذين، فإذا قضي النداء أقبل حتى إذا ذكر بالصلاة أدبر حتى إذا قضي التسبيح أقبل حتى يخطر بين المرء ونفسه يقول اذكر كذا لما لم يكن حتى يذكر حتى يذل الرجل لا يدري كم صلى. باب رفع الصوت بالنداء. وقال عمر بن عبد العزيز: أذن أذانا سمحا وإلا فاعتزلنا. ये हदीस पाक की तिलावत नाज़रीन की खिदमत में हदिया कर रहा हूँ, जैसे कि हमने उम्मुल मदारिस दारुल उलूम देवबंद हफ़िज़हुल्लाह तआला मा दामतिस समावातु वल अर्द में हम इबारत पढ़ा करते थे और अपने असातिज़ा के सामने वहाँ बैठकर हदीस की तिलावत किया करते थे। आज जहन में आया कि अपने सामईन की खिदमत में भी वो यादगार और वो हसीन यादें पेश कर दूँ और साथियों तक ये आवाज़ पहुँचे, शायद उनकी भी एक हसीन याद उनके खाना ख्याल में और जहन में फिर से ताज़ा हो जाए। उम्मीद है आप हज़रात इसको पसंद भी फरमाएंगे और ज़्यादा से ज़्यादा दूसरों तक पहुँचाने की कोशिश करेंगे, इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस को सुनना, उस पर अमल पैरा होना और उसकी नशर व इशाअत दुनिया और आखिरत में कामयाबी का ज़रिया है। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।